وصفة اليوم pink pasta بجبنة البوراتا، وهذه أغراضي جهزتها، وهذه ال penne اللي راح استخدمها، وهذا بديل ال wine الأبيض اللي سبق تكلمت لكم عنه. راح أسلق الباستا بالمقلة، أحط زيت زيتون وبصل مفروم، وبعد ما يتغير لون البصل راح أحط الثوم، وبعدها راح أحط بديل ال wine الأبيض أو من ماي السلق إذا ما عندكم. عقبها راح أحط عليه معجون طماط وكريمة، كريمة طبخ، فلفل أسود، فلفل مجروش إذا ما تبون وما تحبون الحار لا تحطون، ملح وجبن بارميزان. وهذه كذي الصلصة خلصت، وإذا تبون بعد حطوا من ماي سلق الباستا. وخلطت الصلصة مع الباستا وزينتها بجبنة البوراتا ورشة من الفلفل المجروش وزيت زيتون. عجيبة.